راني تائه في شوارع اسطنبول. 2 تاع الصباح وكملوا لي دراهم في واحد الطريق، كنت حاسب روحي اني حافظ الطريق، كملوا لي دراهم ما ديتهاش. هيا و connexion كملت لي enregistrer في هاد سناب وراني موتر طاكسيات la réponse كي نحبسهم ما يريبوندوش عليا. راني نقول لهم غير شيشلي، where is شيشلي، where is شيشلي، حتى واحد ما راه يريبونديني. الطريق راها خاويه، الطريق راها خاويه، مغصين مغصين، ما باليش اذا راني نيشان ولا لا. هذا وين répond عليا واحد، ايوا قال لي هتمشى 5 دقائق هاكا وزيد 5 دقائق هاكا. après ساعة ونص تاع مشي، سما ساعة ونص مع ساعة، 2 سوايع ونص وين نمشي مقهور. تيسي نقرب لواحد الطريق normalement تشبه للطريق، والله واحد مولا خيه ما بغى يحبس لي ولا يقول لي وين راني ولا ما وين رانيش. راكم imaginez نتمشى نقول الحمد لله زعما عندي دراهمي وعندي، راني imaginer الناس الحراقه اللي يحرقوا في بلاد ما يعرفوهاش، تجير souffrance souffrance.